اوف ذا ليفر مكانه فين؟ الفيف رايت انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. يبقى هنحط هنا نمرة 5 في سبيس. خلاص؟ هفركاس ازاي؟ نفس الحكاية، ايدي على السترنم وانزل، هلاقي انجل هنا بالعرض. This is called the angle of Lewis او the sternal angle. همشي وراها كده laterally هلاقيها ماسكة في ريب. This is the second rib. اوكي؟ السبيس اللي تحتيها على طول تبقى second space. هروح حاطة ايدي في الميد كلافيكولار لاين. اوكي؟ واروح مخبطة هيفي. ليه هيفي؟ لاني بجيب الليفر وبيني وبين الليفر في لانج، فلازم تبقى هيفي. وهبتدي من فوق وانزل عشان احقق الفيرست رول اوف بيركشن. To start from an area which is to detect an area which is حلو قوي. يبقى في السكند سبيس هخبط ريدو، هنزل الثاني اخبط ريدو، هنزل الرابع اخبط ريدو، هنزل الخامس اخبط. يا دال يا امبير. دي ممكن تكون ليفر وممكن تكون بلورال افيوجن، وممكن تكون ماس في اللنج، ممكن تكون ماس في البلورا. اتاكد ازاي انها ليفر؟ صباعي ما اتحركش من مكانه. I'm going to ask the patient ياخد نفس كبير قوي وما يطلعوش. لما ياخد نفس كبير قوي وما يطلعوش اللنج هتبقى انفليتد، هتروح زقه الليفر لتحت. هروح مخبطه تاني. اللي كان ضال بقى اقصد من 20 ان this is the upper border of the خلاص. نمبر 2 في البركاشن. اللي مش هيحفظ البركاشن بالطريقه دي هينسى نص. احفظوه بالطريقه اللي هقول لكم عليها. it's very easy. نمبر 2 percuss for right border of heart. هو الهارت مكانه هنا ازاي؟ الهارت واقف كده. يبقى الرايت بوردر عندي هنا فيرتيكال ولا ترانسفيرس؟ يبقى القاعده الثالثه بتاعت البركاشن بتقول لي صباعي اللي هخبط عليه لازم يبقى باراليل للبوردر اللي هجيبه. لما كنت بجيب الليفر البوردر بتاعها ترانسفيرس، فصباعي اللي بخبط عليه كان ترانسفيرس وبنزل كده. انا عندي الهارت هنا كده، فالرايت بوردر فيرتيكال، يبقى صباعي لازم يبقى فيرتيكال عشان يبقى باراليل للبوردر. فهبتدي فيرتيكال واخش كده. هخبط بقى في انهي سبيس؟ هي الليفر كانت في سبيس نمره كام؟ اطلع سبيس واحد هتبقى في الرابع. في بعض الكتب كاتبه 3 و4، لكن هو الاساس 4. يبقى انا كده جبت الليفر في الخامس، هروح طالعه سبيس بقيت في الرابع، هروح لوحه صباعي بقى فيرتيكال عشان احقق قاعده البركاشن اللي بتقولي لازم صباعي يبقى باراليل للبوردر اللي انا هجيبه، وابتدي من هنا تحت ايدي اللنج، فهحقق القاعده الاولانيه ان انا بستارت فروم ان اريا which is resonant. فاضل القاعده الثالثه، هخبط هنا لايت ولا هيفي؟ هيفي. ليه؟ لان تحت ايدي في لنج والهارت كله متغطي باللنج ما عدا البير اريا. يبقى هنا بجيب الهارت والهارت فوقيه لنج، يبقى البركاشن بتاعي هنا لازم يبقى هيفي بالمخ على فكره. هيفي. يبقى خلاص صباعي كده فيرتيكال في سبيس نمره 4. هبتدي I'm going to start my percussion from the mid clavicular line واخبط هيفي percussion واخش ميديال لغايه لما اصل الى السترنال بوردر. كل السبيس دي لغايه السترنال بوردر لازم تبقى ريزونانت. لو لقيت ضلمس بره السترنال بوردر يبقى انهي تشامبر هنا اللي كبر؟ رايت اتريا. نعم. مش ممكن يبقى فيه انفيوجن او ميكس في الحته اللي انا بخبط فيها الدارس الموجود؟ مش ممكن تبقى انفيوجن في سبيس واحده؟ لا فيوجن ماشي كده؟ لا خلاص معلش انت بقى هتاخدي كله. انت بعد كده انا ماشيه في ده بس ما جاتش من ناحيه الهارت افضل انفيوجن او ميكس باللنج. الانفيوجن ليه بركاشن تاني خالص يا دكتور. الفيوجن مش هيبقى ريزونانت ويجي هنا يبقى ضل. الفيوجن بياخد ليفل كده، بالعكس ده يبقى ضل ويجي هنا ريزونانت. طب لو ميكس برضه مش هتبقى ماس واخده كل المكان ده، مش هيبقى في سبيس بقى، هتاخد كل الحته دي ضل. يبقى كده انا ماشيه 5 نزلت بقيت 4. هنزل ابقى فين؟ نقلل سبيس كل مره. احنا في كام دلوقتي؟ 3 اللي هو بقى نمره هنا 3 الويست اوف ذا هارت. يعني ايه ويست؟ هو بالعربي اسمه الويست. يعني ايه ويست؟ لما اقول لك ده ويستي يبقى حته داخله لجوه كده كونكيف، يبقى الداخله دي هي الويست اوف ذا هارت. لو حضراتكم شفتوا الهارت في الاكس راي، حد فيكم شاف كلين اكس راي وشاف الهارت؟ هتلاقوا الهارت عامل بالمنظر ده بالظبط.
لو دي ستيرنم عامله كده كويس، الهارت هتيجي تلاقيه عامل كده. انا بقى يعني رسم مش حلو قوي، عامل كده وجاي كده وعامل كده. الحته اللي داخله دي this is the waist of the heart. في الاكس راي منظره كده، عشان كده مسمينها الوسط، وسط القلب. الويست اوف ذا هارت ده معمول من الحته اللي فوق ده بالمونري، والحته اللي تحت دي اتريوم، بحيث ان لو جالي بالمونري هايبرتنشن او الليفت اتريوم كبر هيعمل لي اوبليتريشن اوف ذا ويست، كل ده هيبقى مفيش ويست بقى هنا. يبقى الويست اوف ذا هارت رسمتلكوا دي اللي بتبان في الاكس راي عشان تعرفوا ليه بسميه ويست اوف ذا هارت. اوكي؟ طيب هخبط ازاي على الويست اوف ذا هارت؟ الويست اوف ذا هارت ده زي ما انا راسمه لكم في الناحيه اليمين، يبقى ده هخبط عليه في سبيس نمرة 3، ده ليفت وده ليفت ده رايت. يبقى اروح جايبه ايدي بقى الناحيه الثانيه كده، اعد اجيب سبيس الثالث، صباعي فيرتيكال برضه لان الهارت هنا فيرتيكال. تقصد ده رايت وده رايت وده ليفت. سوري انا اسف، انا بقول كده رايت وده ليفت، مش تقولوا لي طيب؟ يبقى ده رايت وده رايت وده ليفت. يبقى هجيب الناحيه دي زي ما قلت في سبيس نمرة 3. ابتدي منين؟ كله 100 كلافيكولار لاين، يبقى صباعي فيرتيكال في ال 100 كلافيكولار لاين في الثيرد سبيس، واخبط هافي بيركشن لان الهارت هنا في بيني وبينه لان، يبقى هخبط ريزون، هخبط ريزون لغايه لما اصل الى اكسترنال بوردر. كل الحته دي لازم تبقى ريزوننت الاود ان حضرتك نورمالي تلاقي دلنس اونلي اوف 1 فينجر لازق في استرنال. لو لقيت دلنس مور ذان 1 فينجر يبقى انهي تشامبر هنا كبرت؟ لسه قايله ليفت 8، والبركاشن هنا هيفي، يبقى ليفت 8. يبقى كده عشان ما ننساش ليفر 5، رايت بوردر اوف ذا هارت 4، وبعد الكتب كاتبه 4 و3، الويست اوف ذا هارت 3. اطلع سبيس، بقيت في سبيس نمره 2، هروح جايبه بالمونري اريا اللي هي السكند ليفت سبيس، وبرده هيفي لان بيني وبين الهارت في عندي لنج. يبقى هجيب السكند سبيس واروح حاطه صباعي فيها ومخبطه. لازم الحته دي ابتدي بالميد كلافيكولار برضه لاين وامشي لغايه الستيرن. كل دي لازم تبقى ريزون. لو لقيت دالنس هنا برضه اكتر من 1 فينجر يبقى عندي هنا ايه اللي تحت ايدي؟ بالمونري. يبقى البالمونري ارتري حصل له، هتقولوا يا جماعه معايا بالمونري دايلاتيشن، يعني بالمونري هايبرتنشن، او حاجات بقى بيتحطوا في اي حاجه بالمونري انيوريزم ماشي، لكن الاصل اللي عندي بدور عليه بالمونري هايبرتنشن. يبقى دي بالمونري هايبرتنشن. نخش في اللي بعديها اللي هي الاورتيك اريا، برضو هيفي بيركاشن، ودي في السكند رايت نفس الحكايه. لا برضو في السكند سبيس هنا رايت، صباعي في الميد فيرتيكال ميد كلافيكولار لاين، وابتدي اخبط باي هيفي بيركاشن الى ان اصل الى ستيرنا. الحته دي كلها ريزونانت. لو لقيت دالنس يبقى في عندي يا هايبرتنشن يا انيوريزم في الاورت. يبقى انا ماشيه 5 4 3 2. عندي حته بقى نمره 5 خدناها قبل كده اللي هي البير اريا اوف ذا هارت، ودي هخبط فيها باي لايت بيركشن لان دي الحته الوحيده اللي الهارت مش متغطي فيها بلانج. يبقى لما بخبط تحت ايدي على طول في الهارت، واي حاجه بخبط فيها تحت ايدي على طول مفيش بيني وبينها حاجه تبقى باي لايت بيركشن. وبخبط عليها في انهي سبيسز يا جماعه؟ ها؟ 4 و5 left intercostal space. يبقى هعمل ايه؟ خلوا بالكم في التشيست لما شرحنا قلت لما باجي اخبط على البير اريا بجيب الفورث سبيس والفيفث سبيس، احط صباعي ترانسفيرس كده واخبط بايلات بيركشن في الرابع والخامس. نورمالي دول لازم يبقوا ضل لان تحت ايدي فيه هارت. اوكي؟ امتى اخبط كده والاقيها ريزونانت؟ كوزز اوف ريزونانت بير اريا صميناها 3 اسباب. نمبر 1 كرونيك اوبستراكتيف لانج ديزيز، نمبر 2
يعني الناس اللي ما بتذاكرش. ديكستروكارديا. نمبر 3 نو ثورس. الكلام ده قلناه في الشيست 5 مرات. اوكي؟ يبقى في الشيست انا عايز اعرف بس في هنا هارت ولا مفيش؟ في كرونيك اوبستراكتيف لانج ديزيز وهايبر انفليتد لانج ولا لا؟ في الهارت انا مش عايزه كده بس. في الكارديو مش عايزه كده بس. في الكارديو عايزه اعرف اذا البير اريا وسعت ولا لا، يعني كبرت ولا لا، ويفيدني في ايه؟ لو البير اريا كبرت يبقى التشامبرز تحت الهارت كبرت. يبقى انا مش عايزه اعرف بس صباعي يبقى ترانسفيرس كده واشوف في بير اريا ولا لا، ضل ولا لا، ده انا عايزه اشوفها وصلت لغايه فين. اوكي؟ يبقى ايه اللي هيحصل؟ هبتدي بقى قدامك حاجه من اتنين، يا تبتدي بعيد لان هو نورمالي المفروض الدلس من السيرنم لغايه الميد كلافيكولار لاين، فيا اما تبتدي من اوتسايد الميد كلافيكولار لاين وتخش وتشوف الدلس هتبتدي فين، يا اما تبتدي من جنب الستيرنم في الدل وتمشي against the rule of percussion and this is allowed لغايه لما تشوف الدلس دي هتنتهي فين. يبقى في الحاله دي صباعي لازم يبقى vertical، يبقى هبتدي في سبيسر 4 صباعي vertical واخبط باي لايت percussion دل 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 دل. المفروض ما يبقاش الدلس بقى بره كده خلاص، لان البير اريا تنتهي عند الميد كلافيكولار لاين. لو حضرتك بقى كملت بره الميد كلافيكولار لاين لايت بيركاشن ولقيت في دلنس يبقى كده البير اريا اوف ذا هارت ايه؟ كبرت. وايه يعني البير اريا اوف ذا هارت كبرت؟ يبقى كده الهارت كبر، يبقى التشامبرز كبرت. انهي تشامبر؟ اي كانوت تيل. لو الرايت فنتركل كبرت تكبر البير اريا، لو الليفت فنتركل كبرت تكبر البير اريا. يبقى ده من غير التشيست. التشيست الترانسفيرس كده واعرف فيه دلنس ولا لا. في الكارديو لا، صباعي كده وامشي اشوف الدلنس واصله لي لغايه فين. وقفت لغايه الميد كلافيكولار لاين يبقى الهارت ما كبرش، الدلنس طلعت لي بره الميد كلافيكولار لاين يبقى كده الهارت كبر. which chamber اللي كبرت؟ I can never tell. معايا؟ طيب لو حضرتك بتعمل لايت بيركاشن هنا في الشيست بتشوف في دلنس ولا لا. طب لو جيت هنا وعملت ايه في بيركاشن يطلع لك ايه؟ ريزونانس. ليه؟ هتعدي الهارت وتجيب اللنج اللي تحتيه، ودي بتتسال الدكتور جمال سعد يحب يسالها قوي. اوكي؟ لو انت في البير اريا بدل ما تخبط لايت بيركاشن خبطت هادي بيركاشن يبقى هيطلع لك ايه؟ ريزونانس نوت. ليه؟ لانك هتعدي الليفل بتاع الهارت اللي لسه تحت ايدك والهادي بيركاشن يجيب اللي تحتيه. يبقى كده خلصنا البير اريا، والبير اريا دي لازم تبقى ريزونانس سوري تبقى دل. فاضل لي نقطتين بس فيهم البركاشن. نمرة 6 هبركاس اوتسايد ذا ايبكس. يعني ايه اوتسايد ذا ايبكس؟ يعني انا حضرتك حددت الايبكس مثلا هنا هتلف حواليه بالبركاشن، هتبركاس حواليه كده في نص دايره. نورمالي طبعا حوالين الايبكس لازم يبقى كله ريزونانس. لو لقيت حوالين الايبكس في دال يبقى في عندي بريكارديال افيوجن. ملهاش ولا حاجه كده دايرين ده، يبقى دي بريكارديال افيوجن. فاضل لي اخر حته، ودي الحته اللي انا بحب اسال فيها كتير قوي. لو انا امتحنت اي حاله كارديو بسال فيها على طول السؤال ده، اللي هو بركاشن في اللور ثيرد اوف ذا ستيرنم. باي دايركت بركاشن. يعني ايه دايركت؟ يعني حضرتك على طول بصباعك هتبركاس على الستيرنم. فاكرين في الجنرال اكزامينيشن قلتوا ايه بيركاس في الابر ثيرد اوف ذا ستيرنم كده بالدايركت بركاشن. ليه؟ عشان اشوف ايه؟ ريترو ستيرنال اكستنشن بتاع الثايرويد. نورمالي هنا في تراكيه فلما اخبط كده بتبقى ريزونانس، لو لقيتها دال يبقى عندي ريترو ستيرنال ثايرويد. هعمل نفس الحكايه في اللور اند اوف ذا ستيرنم، هخبط باي دايركت بركاشن. نورمالي لازم تبقى ريزونانس، لو لقيتها دال يبقى اللي كبر هنا رايت فنتركل. عشان كده دي this is very important. اجي اسالك اقول لك how can you detect for right ventricular enlargement by percussion؟ اهي وحيده. كتير يقول لي بير اريا، لا بير اريا لا، الليفت فنتركل كبرت تكبر البير اريا، رايت فنتركل كبرت تكبر البير اريا. ما اقدرش اقول مين فيهم اللي كبر. الوحيد اللي يحدد لي الرايت فنتركل هو اللي هو الاند اوف ذا ستيرنم. كده خلصت البركاشن. لو حضراتكم بصيتوا هتلاقوها سهله قوي. ابتدي ب5 انزل بقى 1 يبقى 5 4 3 2 وبعدين 4 و5 مع بعض اوتسايد ذا ايبكس وبعدين اللور ثيرد اوف ذا ستيرنم.
هقول هنا ديفاجا وقلت لكم خلوا بالكم منها عكس اللي قلته في الشيست. فاكرين في الشيست ايه؟ قلت all percussion في الشيست examination is done by الناس اللي بتذاكرش light percussion ما عدا حتتين بيبقوا by heavy percussion upper border of the liver and percussion of the lung from the back because muscles of the back are thick muscles. هقول عكس الموضوع ده دلوقتي حالا. بصوا all percussion of the cardiac examination is done by heavy percussion except the area of the heart which is done by light percussion. دي عكس دي. كده خلصنا البركشن. لو بصينا بقى للتشينجز اللي بيعملها الليفت ventricular enlargement زي ما انا قلت لكم حضراتكم هتلاقوها كلها على الايبكس وعلى البلمونري اريا. الرايت فنتركل كتير قوي على الايبكس، على الليفت باراسترنال بالسيشن، على الابيجاستريك اريا، وعلى راحت فين؟ اهي على بركشن بيهاند على اللور ثيرد اوف ذا ستيرن. معايا يا جماعه؟ كده نعتبر خلصنا. فاضلي الاوسكالتيشن هما كلمتين. الاوسكالتيشن ده فاضلي 3 دقايق بالظبط وبعدين الحلقه هحطها لكم تشوفوها، بس من 3 دقايق نخلصها. اوسكالتيشن از فيري ايزي. اولا مش هقعد اقول كل ميرمر نوعها دي راملينج ودي مش عارف هارش ودي سوفت، الكلام ده موجود في الكتب. دي راحت فين ودي جت منين ودي بتاع الهايست اكسنتويشن، كل الكلام ده في الكتاب. اللي يهمني ان حضرتك تعرف تفرق الميرمرز من بعض عشان ما تتلخبطش، ما تقوليش على الميترال اورتيك والاورتيك ترايكاستيك. فانا في عندي قواعد هبتدي احطها زي ما حطيت لكم من اول الكلينيكال باطنه، كل حاجه ليها قاعده عشان نفهم وما ننساش. قواعد الاوسكالتيشن بتقولي ايه؟ بتقولي اول حته انا قلتها ان الميترال ميرمرز دي ميرمرز محترمه تتسمع على الايبكس فقط وما تروحش لاي حته ثانيه في الهارت. الميترال ريجيرش تطلع للاكزيلا لكن ما فيش حاجه فيهم تروح على الهارت. الاورتيك ميرمرز دي ميرمرز شقايه تتسمع على الاورتيك اريا وتتنطط، ممكن اسمعها على الميترال اريا. خلاص؟ ادي اول حاجه. القاعده الثانيه وهي الاكثر اهميه بتقولي ايه؟ بتقولي صوت الميرمر يتسمع اعلى حاجه على الفالف اللي هي طالعه منه، ولو بقت بروباجيتد لحته ثانيه تتسمع اوطى من الفالف اللي هي طالعه منه. بمعنى اورتيك ميرمر احط السماعه على الاورتيك اريا اسمعها عاليه قوي تبقى بروباجيتد للايبكس، لكن لو حطيت السماعه على الايبكس هسمعها هي نفس الميرمر لكن يبقى صوتها اوطى. القاعده دي مهمه قوي. زي ما قلت الميترال ريجيرش ممكن يطلع للاكزيلا، الاورتيك ميرمر تبقى بروباجيتد فين؟ للكاروتيد. يبقى الاورتيك ميرمر اسمعها على الاورتيك اريا وممكن اسمعها على الميترال اريا بس تبقى اوطى، لكن تبقى بروباجيتد للكاروتيد اسمعها بالسماعه على الكاروتيد واحط ايدي احسها تريل على الكاروتيد. خلاص؟ نبتدي بقى نفرق بين الميرمرز. حضرتك بتحط السماعه على 5 اماكن بالترتيب اللي انا هقوله. اول حاجه على الايه، تاني حاجه على الاكزيلا، تالت حاجه على الاورتيك اريا اللي هي السكند رايت، وبعدين على البلمونري اريا اللي هو السكند ليفت، وبعدين على الترايكاستيل اريا اللي هي لور اند اوف ذا ستيرن. خلاص؟ يبقى كده ال5 اماكن بتوعي خلصوا. في الاطفال بنحطها في الثالث والرابع هنا، انا ما عنديش اطفال عشان البي اس دي والكلام ده ماليش دعوه. يبقى اول حطه على السماعه يا جماعه تحط فين؟ حطيت السماعه على الايبكس سمعت ميرمر ولا جود اعمل لها تايمر على الكاروتيد تطلع لك ايه؟ نفس الحكايه يا سيستوليك يا دايستوليك. طلعت سيستوليك يبقى الميرمر اللي هنا على الايبكس سيستوليك جايه لي من واحد من 2 فالفز. ها هترضى بقى يا مايترال يا اورتيك. لو مايترال تبقى مايترال جميل قوي روح اطلع للاكزيلا كده، ومش معنى ان اقول لك اطلع للاكزيلا تطلعي الايبكس على الاكزيلا، لا، مجرد اوتسايد ذا ايبكس في اتجاه الاكزيلا ده يطلق عليه اكزيلا. فلو حطيت السماعه على الايبكس وسمعت سيستوليك ميرمر اطلع شويه بره الايبكس تحت الاكزيلا، سمعت نفس الميرمر وخلي العيان يوقف نفسه عشان صوت الهواء ما يضايقكش. سمعت نفس الميرمر يبقى دي مايترال ريجيرش.
المايترال ميرمرز دي كاركتر حلو قوي يفرقها عن بقيه الميرمرز. ايه هو الكاركتر ده؟ لو نيمت العيان على الليفت لاترال بوزيشن الايبكس هيترمي لبره، الميرمر صوتها هيعلى. and this is characteristic to كل المايترال ميرمرز سواء اذا كانت مايترال ريجيرج او ستينوس. خلاص يبقى نرجع مرجعنا، حطينا السماعه سمعنا ميرمر عملنا لها تايمنج طلعت سيستوليك يا اورتيك ستينوزس يا مايترال ريجيرج، عايزه افرق بينهم هطلع بالسماعه للاكزيلا سمعت الميرمر بقت دي مايترال ريجيرج، عايزه اتاكد نايم العيان على الليفت لاترال بوزيشن هتلاقي صوت الميرمر عالي مايترال ريجيرج. خلصت. طب امال ايه الاورتيك ستينوزس؟ اتاكد بقى انها اورتيك ستينوزس، هروح شايله السماعه من على الايبكس حطها فين؟ على الاورتيك اريا، هسمع الميرمر صوتها عالي اكتر، يبقى كده انا اتاكدت ان دي از اورتيك ستينوزس. اوكي؟ اتاكدت بس ما بصمتش، عايزه ابصم هروح مقعده العيان اقعد واقول له لين فورورد، لما هيلين فورورد نفس الحركه بتاعت المايترال، القلب هيتدلق لقدام، صوت الميرمر هيعلى اكتر، يبقى كده اتاكدت انها عليت على الاورتيك، ولما قعدته وقلت له لين فورورد عليت اكتر، بصمت عايز احلف. اروح حاطه السماعه على الكاروتيد، سمعت نفس الميرمر وحسيت ثريل، حلفت ان دي از اورتيك ستينوز. دي العقده بتاعتي بتلخبطوا ما بين اورتيك ستينوزس والمايترال ريجيرج، الباقي كله ما فيهوش لخبطه. ايزي. تاني ايه الكاركتر اوف اورتيك ميرمر؟ نمره واحد هشيل من عليه بس احطه على اورتيك اريا الاقي صوت الميرمر عالي، هقعد العيان واقول له لين فورورد هلاقي صوت الميرمر عالي اكتر، هروح شايله السماعه مطلعاها على الكاروتيد هسمع الميرمر على الكاروتيد، يبقى دي اسمها اورتيك ستينوز. طيب لو انا حطيت السماعه على الايبكس وعملت تايمنج ما طلعش ستينوز، طلع ما طلعش سوري سيستوليك ميرمر، طلع ده ستوليك ميرمر. يبقى عندي حاجه من اثنين، الميرمر يا جايه لي من المايترال يا جايه لي من الاورتيك، لو جايه لي من المايترال هيبقى مايترال ستينوزس. ايه الكاركتر اوف مايترال ستينوزس؟ نفس الحكايه، هروح منيمه العيان على جنبه الشمال صوت الميرمر هيعلى. مايترال ستينوزس لازم يبقى معاها اكسنتويتد فيرست هاف ساوند في 90% من الحالات، فهتلاقي ايه؟ الميرمر رب دي اكسنتويتد فيرست هاف ساوند، يبقى هتبقى accompanied by accentuated first half sound وما تطلعش بره الايبكس. طيب لو هي مش مايترال ستينوزس هتبقى اورتيك ريجيرج. اعرف ازاي الاورتيك ريجيرج؟ هو هشيل السماعه من على الايبكس احطها على الاورتيك اريا الاقي الميرمر صوتها عالي، قاعد العيان ومخليه لين فورورد هلاقي الميرمر صوتها عالي اكتر. اوكي؟ قليل لما الاورتيك ريجيرج لانها سوفت ميرمر تبقى بروباجيتد للكاروتيد. اوكي؟ معاها بقى كل المانيفستيشنز اوف هايبر دايناميك سيركيوليشنز اللي هي ايه؟ كابيلاري بالسيشن في النيل بيد، مش عارف دوزير ساين، كل الكلام بقى اللي انتوا حافظينه بتاع الهايبر كاينيتيك سيركيوليشن. فاضل الميرمرز اللي طالعه من الترايكاسبيد، بسمعها فين؟ على الترايكاسبيد اريا اللي هي فين؟ لور اند اوف ذا ستيرن. هتحط السماعه، سمعت ميرمر تعمل لها تايمنج يا سيستوليك يا دايستوليك، يبقى يا ترايكاسبيد ريجيرج يا ترايكاسبيد ستينوز. تعرف ازاي ان دي ترايكاسبيد؟ خلي العيان ياخد ديب انسبيريشن. ترايكاسبيد ميرمرز كلهم سواء ترايكاسبيد ريجيرج او ستينوزس لو اخد ديب انسبيريشن صوت الميرمر بيعلى، يبقى this is the characteristic of tricuspid air. tricuspid ميرمر. يبقى المايترال ميرمرز يزيدوا صوتهم لما العيان يتقلب في الليفت رايت بوزيشن. الاورتيك ميرمرز يزيد صوتهم يعلى لما العيان يقعد ويلين فورورد. الترايكاسبيد ميرمرز صوتهم بيعلى لما العيان ياخد ديب انسبيريشن. يا جماعه انا اشكر لكم فعلا حسن انصاتكم وحسن استماعكم، وانا كده خلصت كورس كلينيكال البطنه كله. الريفيجن بتاعنا يوم الاربعاء